السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. نهار جديد، فيديو جديد. جيت نشارك معكم هذه المعقوده، كتجي زوينة بحال ديال الزنقة. ودابا كنبغيو شي حاجة اقتصادية وشي حاجة خفيفة في هذا الصيف، وبغيت نشارك معكم طريقتي ديال المعقوده. كنشكركم بزاف على المتابعة ديالكم، شكرا لكم، جزاكم الله كل خير، جعلكم هذا العمل في ميزان حسناتكم. وكنشكركم بزاف بزاف، كتشجعوني على هذه القناة، شكرا لكم، جزاكم الله كل خير. انا كنفضل نديرها هكا، كنقيها احسن ما كنخليهاش في القشر باش كتجيني دغيا ساهله. دابا غادي نحضر معكم هذا الخليط ونخليه يخمر باش كندوز فيه ديك البطاطا وكنقليها. عندي هنايا الدقيق ديال الفورص الرطب على حسب المعقوده اللي غادي ندير. عندي هنايا واحد المعلقة عفوا ديال الخميره ديال الخبز باش كيجي داك الخليط خامر. عندي هنا الكمون، عندي هنايا الخرقوم، عندي هنايا التحميره او فلفل احمر، وعندي هنايا الملحة. دابا غادي نخلط داك الخليط بالماء، نخلطو بعدا بالفوي داك العطريه مع داك الطحين، وغادي نفرغ عليه الماء خمد الماء عفوا ديال الروبيني كيكون دابا سخون. دابا غادي نخلط مزيان داك الخليط وغادي نخليه يخمر على ما طيب ليا البطاطا. هذا الخليط ما يجينيش ثقيل وما يجينيش خفيف. دابا جاني خفيف، غادي نزيد شوية ديال الطحين وشوية ديال الماء وغادي نخلطو مزيان. صافي دابا الخليط جاني هو هذاك. غادي نغطيه بهاد البلاستيكه وغادي نخليه يخمر على ما توجد لي البطاطا. صافي البطاطا ديالنا راه طابت. دابا غادي نصفيها هنايا باش تنشف لي من الماء. انا كنفضل نديرها هكا كتجيني ساهله. دابا غادي نخليها تنشف على ما نوجد العطريه. دابا البطاطا ديالنا راه نشفات من الماء. دابا غادي نديرها في هاد الطبسيل وغادي نبرك عليها بالفرشيطه. وعندي هنايا العطريه. عندي هنا القزبور والثومه محكوكه، دابا غادي نضيفهم هنايا. وعندي هنايا التحميره او فلفل احمر نضيفو هنا. وعندي الملحة نتوما على حسب الذوق. وعندي الكمون. وعندي الزيت البلدية نتوما على حسب، الا ما عندكمش الزيت البلدية ديروا حتى الاخرى. وصافي دابا غادي نخلط هاد البطاطا مع العطريه، وصدقوني غادي تصدق معكم هاد المعقوده هذه، وكتجي بنينه ودغيا كتوجد. غير تبعوا الفيديو حتى الاخر غادي تعرفوا الطريقة. دابا عندي البطاطا هنا وعندي شوية غادي نديرها في يدي باش ما تلصقش ديك البطاطا في يدي، وغادي نشكلها كويرات صغار نتوما على حسب الحجم عفوا الحجم اللي بغيتو. صافي بقاو معايا. دابا غادي نكور هاد البطاطا هذه. دابا داك الخليط اللي وجدت معكم اللي خليته يخمر، دابا غادي ندوز في الطاوه وغادي نديرها في المقله وغادي طيب. دابا المعقوده ديالنا راه طابت من التحت، دابا غادي نقلبها. صافي هذا هو الشكل ديال المعقوده ديالنا. شوفي كتجي بحال ديال الزنقة وما كتجيش معجنه وما كتقطعش. انا غادي نحل معكم وحده وغادي تشوفوها من داخل. وما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس يوصلكم كل جديد قناتي وقناتكم. مرحبا بكم، شكرا لكم على المتابعة. مع السلامة، نتلاقاو فيديو جديد وصفه جديدة.